يعني ايه إمم. ماليه اسلاميه؟ بص، الموبايل ده انا ممكن ابيعه لك خلاص بيع عادي كده، بكام يا احمد الموبايل ده؟ فانت بتقول لي بكام يا باسم الموبايل ده، فبقول لك ب 15. طب ما ينفعش ب 14؟ إمم. اقول لك ينفع. ده بيع عادي، بيسموه بيع سوم. ممكن اخد منك الموبايل ده، اقول لك ايه، ممكن تاجر لي الموبايل ده لمده اسبوع، بقى عقد ايجار. إمم. طب احمد ممكن لو سمحت تجيب لي الموبايل ده بالتكلفه وانا هربحك فيه 500 جنيه، بقى اسمه مرابحه. طب احمد ممكن تاخد الفلوس كلها مقدم، وانا عارف انت شاطر في الشراء، فتشتريها لي وترجعه لي تاني، تجيب لي الموبايل، تمام، فبقى اسمه بيع سلم. احمد انت ممكن تصنع لي موبايل بالمواصفات اللي انا عايزها بالشكل اللي انا عايزه، فبقى اسمه استصناع. إمم. تمام. طب تقعد كل دي اسمها ايه؟ اسمها صيغ تمويل اسلامي، كلها على ايه؟ على الموبايل. إمم. انت وانت بتيجي تبني الفينتك بتعمل ايه؟ بتعمل دراسه قانونيه الاول، تنفع ولا ما تنفعش. إمم. بتعمل دراسه تسويقيه، تمام. بتعمل دراسه ماليه، انت شوف انت